السلام عليكم اخويا. هذه واحد لايباد جابتها لنا واحد السيده نافيام جينيراسيون. نورمالمون جابتها لنا فيها لافيشور مهرسه، ولكن مازال كتافيشي لافيشور غير التوش ما خداماش. دونك عندها الحل. عندنا واحد التاكسيلات اوريجينال ديال لي زايباد ديال سيدي كاملين هما هادو. ان شاء الله انا نوريكم النتيجه من بعد ان شاء الله. اسباب الجامع هذا هو الشكل النهائي ديال اللايباد بعد ما شونجينا لها التوش ديالها بلا ما نشونجيو لافيشور كومبلي. اللهم بارك.